السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي داير la famille؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير في احسن الاحوال. اليوم la famille جيت نشارك معكم الغديوه ديالي ديال اليوم. غادي ندير الحوت والعدس. ندوزو البنات المقادير. هنا البنات كما كتشوفوا عندي الراية قطعتها على الطرفه، راه خلاص اللي تيبيع الحوت راه كتقولها لي، كتقول لي بغيت الراية كيصاوبها لك هكا. وهنا كما كتشوفوا هذا هو اللويزي، هذا اللويزي عندي كيلو. وعندي هنا كما كتشوفوا كيلو ديال الروبيون، ها هو منقي البنات وغسلته مزيان وخليته يتقطر. وهنا كما كتشوفوا راه عندي السردين، عندي هنا السردين رقيق. هنا البنات كما كتشوفوا السردين راه غسلته بشوية ديال الخل، غير شوية البنات، والماء باش يحيد ديك الزفوريه ديالته. كتشوفوا خليته 5 ديال الدقائق من درت الخل، خليته 5 دقائق في الماء والخل، عاد حيدته. الربيع قياس، كل واحد غيدير قياسو ديك الساعة. هنا عندي الربيع مطحون مزيان مع الثومه كما كتشوفوا، ها هو الربيع البنات كما عارفين القزبر معدنوس ضروري شرموا هذا الحوت. وهنا عندي نص كاس ديال الحامض، وعندي نص كاس ديال زيت البلدية، ضروري البنات زيت البلدية باش تنسم الحوت. ندوزو دابا للعطريه. نبداو بالشاونيه، تحميره، بابريكا. عندي معلقه كبيرة ديال الخرقوم البلدي مطحون على اليد، ومعلقة صغيرة ديال السودانية ديال البنات حسب الذوق، ومعلقة كبيرة ديال الكمون، معلقه ونص ديال الكمون، معلقه ونص ديال الكمون. وعندي معلقه صغيرة ديال الملحة، والملحه حسب الذوق. عندي هنا الزعتر كما كتشوفوا راه كنحكوا في الحوت. وعندي شوية ديال الهريسه، انا راه درت غير شوية ديال الهريسه، واخا كثرت الهريسه مع السوداني المهم تعجبني هكا. وهنا عندي معلقه صغيرة ديال العطريه ديال الحوت. البنات اللي تيتفرجوا عندي في القناة راه غيكونوا عرفوا هاد العطريه ديال الحوت، حقاش كنت شريتها معاهم من المعرض اللي كان عندنا في خنيفره. هذه هي العطريه البنات كما كتشوفوها، هي خلطه السمك. هذه هي العطريه، راه كنت شريتها معاهم من المعرض وجربتها. تجي البنات هاد العطريه خطيرة في الحوت، تيجي بحال السمك ديال المطاعم، تيجي رائع. المهم البنات ندوزو دابا للتحضير، وسمحوا لي كثرت عليكم الهضرة. دابا غنديرو الشرموله ديالنا كاملة، غنديرو هاد العطريه ديالنا كاملة كما كتشوفوا. راكم عارفين البنات ضروري خاصنا الشرموله تكون زوينة، راكم عارفين الشرموله هي الحوت، راه الا ما طلعاتش الشرموله، الا ما كانتش الشرموله زوينة راه الحوت ما كيطلعش. غنديرو هذاك نص كاس ديال اللحم وغادي نديرو الزيت البلدية كما كتشوفوا البنات. هنا راه هاد الحوت كتصاوبو خالتي بالطريقة ديالتها. هاد خالتي جات عندي بالنهار وقالت لي بغيت نشارك مع البنات ديالك، الاصدقاء ديالك اللي تيتفرجوا فيك في القناة، بغيت نشارك معاهم الحوت بطريقتي. وجيت وانا غير دخلت لها هذيك العطريه، عاونتها قلت لها ندخل هاد العطريه كتجيبيها زوينة، درت لها انا غير العطريه اللي درت من عندي وكلشي ديالها على بركة الله. دابا غنخلطوا العطريه البنات كما كتشوفوا. هاد الطريقة اللي دايرة انا ديال الحوت راه خالتي اللي وراتها لي انا، والله ما كنت عارفاها. هاد الطريقة اللي دايرة قالت لك تتبقى ملي تديري الحوت هكا، ملي تديري الحوت هكا تيتقطر مزيان من الماء، ما تيبقاش كاع فيه الماء. وفعلا راه جاني بحال ما بقاش فيه الماء. غندوزو دابا نبقاو نشرملو الحوت. جبنا واحد الصينية باش تبقى تحط فيها الحوت. هانتوما كما كتشوفوا غنكمل السردين بهذه الطريقة ونرجع لكم. هانتوما كما كتشوفوا la famille، هنا سالينا السردين، غندوزو للروبيو، غندوزو نشرملو كما كتشوفوا. غادي نقاد هكا باش يبان لهم هكا كما كتشوفوا. غنعاود نوريكم وحده اخرى. راكم عارفين خلاص، كي تيدير الشرمل الحوت واش ما تبارك الله. السلام عليكم البنات، بخير؟ كي دايرين بنياتي وليداتي؟ نتوما لاباس بخير؟ وليداتكم عائلتكم معز عليكم والله يرضي عليكم بنياتي. عاونوا مريم راه ظريفة ودرويشه، الله يعمرها دار، راه بنت اختي وما عندهاش مسكينه. عاونوها بناتي وليداتي، الله يحفظكم وينجيكم. وانا جيت ضيفه دابا عند اختي وقالت لي نوضي يا خالتي ديري لنا واحد الوصفة. ايوا غير الحوت بناتي، الحمد لله الخير في ديوركم وكاع الناس الخير في دارها الحمد لله. المغربيات راه تبارك الله عليهم، راه حادقات تبارك الله، ما نخافش عليهم. والله يحفظكم بنتي وينجيكم، والله يسهل عليكم كاع اللي دار j'aime وتعاون مع مريم، الله يعاون تعالى. لا من سيدي ربي يسهل عليكم ويحفظكم وينجيكم من الافات. واللي مزوجه الله يسهل عليها بوليدات، ايوا واللي ما عندهاش مسكينه الراجل الله يسهل عليها. هانتوما كما كتشوفوا la famille، سمعوا خالتي اش تقول لكم، دعات معكم كاملين، والله يكمل عليكم كاملين، ولا بغى شي حاجة الله يعطيها ليه في خاطرو ويفرح كاع الوليات. j'aime البنيات، j'aime j'aime، الله يرحم الوالدين، الله يحفظكم وينجيكم. j'aime j'aime، الله يسهل عليكم كاع اللي دار j'aime، الله عمل سيدي ربي يسهل عليه يا واللي ما ربي دارهاش امين. زعما وتا اللي ما دارهاش الله يسهل عليه. الله يوفق حنا مع كل واحد. كلشي، الله يوفقكم الخير يا ربي كاملين آمين. يا ربي. الله يسهل عليكم الله يسهل وسمحوا لنا على الجميع. صدعناكم. دابا انتم كما كتشوفوا هنا سالينا الروبيون، غادي ندوزو لسميتو، غندوزو للرايه. انتم كما كتشوفوا حنا دابا غندوزو للرايه، غنبقاو نشرملوها غير هكا غير شويه، ومن اكثر الناس راه ما كيشرملوهاش، كيديروا لها غير البزار والملحه والحامض. انا بغيت نجرب هاد المرة بالعطريه، بغيت نجرب ليها الربيع وهكا كما كتشوفوا. غنبقاو بهاد الطريقة حتى نساليو الكمية ديالنا كاملة وندوزو للويزي. هانتوما كما كتشوفوا هنا بقات لي هذيك العطريه وشرملت الراية، شرملت الروبيو السردين. دابا غنزيد نص ديال المعلقة د البزار، هو اللي كيجيب واحد البنه في سميتو في اللويزي. هانتوما كما كتشوفوا اللويزي راه غير غندوزو هكاك في هذيك العطريه وديك الشرموله. التعطب تحرق لينا. انتم كما شفتوا بهاد الطريقة البنات، ما تبركوش عليه غير بشوية، وغنخليوه هكا في داك البانيو يشرب هو مزيان ديك الشرموله، وغنخلي الحوت يشرب مزيان الشرموله ونخليه على جنب. ندوز معكم العدس. هانتوما كما كتشوفوا هنا، كما كتشوفوا جبت نص كيلو ديال العدس، وجيبي كوكوط فين ديها، فين بغيت تسافري بها؟ سكسو دير لها هكا ولا لا؟ لا لا خليها على هاد الفيديو، والله خليها هاد الكلمة. كمل هادي. لا. ندير ليها هكا ولا نخليها هكا؟ لا خليها وريها هكا. هانتوما كما كتشوفوا هنا، اسمحوا لي، هانتوما سكتي. هانتوما كما كتشوفوا هنا عندي نص كيلو ديال العدس البلدي، بعد ما نقيناه وغسلته مزيان. راكم عارفين البلدي كي تيكون بالحجر وبالغبره، غسلته مزيان ودرتو في هاد الطاوه، درتو في الطاوه كبيرة باش يطيب ويتمرح مع راساتو تا هو في الطاوه. ندوز البنات للعطريه. العطريه عندي، العطريه كما كتشوفوا عندي معلقه كبيرة ديال التحميره ومعلقة كبيرة السوداني، وعندي نص معلقه ديال البزار، نص معلقه صغيرة ديال راس الحانوت. راس الحانوت البنات تيجي خطير خطير، وبالاخص في هذا البرد. معلقه صغيرة ديال سكنجبير مطحون على اليد، والكمون معلقه صغيرة حتى هو، ومعلقة كبيرة ديال الخرقوم بلدي كما كتشوفوا. دابا غندير هادشي كما كتشوفوا هنا. غنهزيت شوية ديال قزبر ومعدنوس والثومه اللي طحنت الحوت، هزيت منه مقدار ديال معلقه كبيرة ونص، غنديرو حتى هو بالثومه. غندير الزيت، غندير زيت البلدية داك نص كاس كله درتو. ودابا غادي ندوز غندير البصله ومطيشه في ال hachoir، نطحنو مزيان ونرجع لكم. غنقطعو بصله هكا، نقطعو بصله هكا كما كتشوفوا. ممكن البنات تقردوها، غير تقردوها هكاك وتلوحوها. كاتو اللي ما عندوش ال hachoir راه ممكن يقطع البصله، غير يقطعها عادية والمطيشه يحكها. خلاص راكم عارفين دابا راه كلشي تبارك الله، كلشي الناس عارفينه. عمر بداي بداي بداي. هانتوما كما شفتوا حنا طحنا، دابا غندير نديروها. وغنديروه يتشحر مزيان ونرجع لكم. هانتوما كما كتشوفوا la famille، بعد ما شحرت العدس ديالنا مزيان، دابا غنديروا ليه القياس ديال الماء. انا تنمرقوا البنات انا كنمرقوا بماء طايب. هانتوما كما كتشوفوا la famille، العدس ديالنا راه طاب. دابا غندير النسبة ديال الملحة حسب الذوق كما قلت لكم، غندير الملحة وغادي نخليه يشرب وندوز نقلي الحوت. هانتوما كما كتشوفوا la famille، ها الحوت ديالنا مازال بالشرموله، يكون شراب الشرموله مزيان. ودابا غادي ندوزو في هاد السميده وغنبقى نقليه. هانتوما كما كتشوفوا هاد السميده الحرشه خلاص راكم عارفينها. وهنايا درت المقله فيها الزيت يسخن ونبدا نقلي، خليكم معايا. هانتوما كما كتشوفوا هكا بهاد الطريقة، والعدس خلاص راه مازال كيشرب. دابا غنبدا نشرمل. هاد الراية بنينه البنات كتعجبني وكنقلي فاش كناخدها، تيديروا بها الطاجين، تيديروا بها بزاف ديال الوصفات. نتوما كما كتشوفوا نبقاو هكا نحطوا، راه كلشي عارف كيفاش يتقلى الحوت، غير بغيت نشارك معكم انا كلشي وصافي. غنبقاو بهاد الطريقة البنات حتى نساليو الكمية ديالنا كاملة الراية وندوزو خلاص للحوت الاخر. هانتوما كيما كتشوفوا احنا دابا دزنا اللويزي. غنمشيو تنكملو عاوتاني اللويزي ونرجع لكم. هانتوما كيما كتشوفوا ها هو الروبيو، اللويزي راه طاب الروبيو. غنساليو الروبيو وغندوزو للسردين ونرجع لكم. صافي ما تنساوش راه ضروري خاص يطيب الحوت الابيض هو الاول عاد يطيب. هانتوما كيما كتشوفوا اخوتي خواتي، هانتوما كيما كتشوفوا la famille، حنا سالينا الروبيو ودابا دزنا للسردين. هانتوما كيما كتشوفوا نتمنى يكون كلشي واضح لكم. هانتوما la famille كيما كتشوفوا هذه هي الغديوه ديالنا ديال اليوم. ها العدس كيما كتشوفوا، ها هو السردين درنا في هذا الطبيصي صغير، وها الحوت ديالنا شوفوا كي جا. نتمنى البنات الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ومع العائلة، وديروا لي abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وخليت لكم الراحة وشكرا بزاف وسمحوا لي بزاف، واللي كتوحم تسمح لي، واللي تشهات تسمح لي، سمحوا لي البنات.